timeout، غير دفاعه المدرب مروان خليل ليستعمل عنصر المفاجأة. دوين جاكسون بسجل، دوين على ال buzzer، بسجل على ال buzzer دوين جاكسون، نقطته التاسعة. وال quarter الثاني عم ينتهي بتقدم فريق الشانفيل على حساب المتحد بفارق 8 نقاط. النتيجة مشاهدينا